أهلا وسهلا فيكم بالحلقة الثالثة من تصميم واجهة مطبخ، خليكم معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. طبعا في الحلقة السابقة قمنا بعمل المجلة وأيضا قمنا بعمل الدرفات العلوية. اليوم إن شاء الله بدنا نقوم بتكملة باقي الموديلينج علشان ننتقل للمرحلة الثانية واللي هي مرحلة الماتيريال. فمن غير ما نطول عليكم خلينا ننتقل لبرنامج ال 3 دي ماكس ونكمل باقي الموديل. طيب احنا اليوم رح نقوم بتكملة واجهة المطبخ. فاليوم رح نقوم بعمل الرخام اللي ما بين الدرفتين، الدرفة العلوية والدرفة السفلية، وأيضا رح نقوم بعمل البيئة المحيطة، وكمان رح نقوم بعمل الخزانة اللي رح تيجي بالقرب من الشكل، أو خزانة التغذية، رح تكون خزانة التخزين، فرح تيجي بجنب الدرفتين العلوية والسفلية. طيب خلينا أول إشي نبدأ بالنسبة للرخام ما بين الدرفتين. فإحنا راح نقوم بعمل ريكتانجل، بختار من السناب، بحدد من النقطة إلى النقطة، نختار الليفت، عفوا نختار الفرونت، برسم من النقطة إلى النقطة. تمام. الآن نعمل F3، بحرك من الفيرتكس، بحرك الشكل من النقطة إلى النقطة. تمام. الآن نقوم بعمل اكسترود، نعمل اكسترود، اكسترود راح يكون خفيف جدا، يعني فلنفترض يكون 1 سنتي فقط لا غير، بهاي الطريقة. بنغير لونه. الآن بنقوم بعمل اللي هي خزانة التغذية، راح تكون عبارة عن بوكس، نرسم بوكس بهاي الطريقة. تمام. بالنسبة للويدث راح نخليها مثل ما هي متر، أو تقريبا 90 سنتي. نمسك من النقطة، حركها إلى النقطة. تمام. الآن بقوم بعمل رايت كليك، كونفرت تو إديتابل بولي، بختار الإدج، بحدد على الخطوط اللي بالطول، بعمل رايت كليك وبنعمل كونفرت، نعمل اوكي، بعدين بحدد على الخط، بعمل رايت كليك وبنعمل اكسترود، اكسترود للداخل. طبعا احنا بدناش الخط اللي في الداخل، احنا فقط بدنا الخط اللي في الفرونت. فبنعمل الآن اكسترود، بنحدد تقريبا شكل درفة بهاي الطريقة. اوكي. نعطيه طبعا لون. تمام. الآن احنا بحاجة أن نقوم بعمل البيئة المحيطة للشكل اللي عنا، فبختار بلين، نكتب زي ما حكينا إنه احنا ما راح يعني نعتمد كثير، راح نعتمد يعني أكثر شيء على المساحة أو على الشكل الموجود عنا. فراح نحاول نقوم برسم بلين تقريبا، نختار 5.5، بالنسبة للعرض يكون 4، بحرك من النقطة إلى النقطة. من الزد نضغط رايت كليك عشان ننزلنا إياها للأسفل بهاي الطريقة. بنقوم بإلغاء السيجمنت،
بهاي الطريقة. الآن بقوم بتحويل الشكل اللي عندي. نعمل رايت كليك convert to editable poly، بختار edge، بحدد على الإدج بالكامل، نعمل رايت كليك وبنعمل اكسترود. اكسترود راح يكون 3، نعمل اوكي. بعدين بنعمل شيل، نعمل شيل تقريبا 15 سنتي. اوكي. الآن بقوم بعمل نافذة، بعمل رايت كليك convert to editable poly، بحدد على الإدج، بعمل رايت كليك connect، نختار 2، نعمل اوكي او نحاول نظبط، نعمل اوكي، نعمل رايت كليك كمان مرة connect بهاي الطريقة، نعمل اوكي، بحدد على واجهتين وبنعمل بريدج. تمام. الآن أنا بحاجة إني أقوم بتوسيع الشكل عندي، إشي بسيط. من الفيرتكس بنرجع الشكل بهاي الطريقة، إشي بسيط. أوكي تمام. طبعا إذا بتلاحظوا إنه اختفى أنا عندي الشكل الرخام، فبنعمل F3، بحدد على شكل الرخام اللي عندنا، نعمل F3 مرة ثانية، بنقدمه لقدام، إشي بسيط. هاي الطريقة، نعمل رايت كليك من الواي، تمام. الآن بنقوم بتغيير اللون، الشكل بالكامل، وأيضا نقوم بعمل السقفية، نرسم بوكس من النقطة إلى النقطة. تمام. الآن بقوم برفع الشكل اللي عندي، إشي بسيط. بعدين بعطي لون، نعمل أوكي. هيك الشكل تقريبا صار عنا. بعمل هايد سيلكشن للسقفية، من ثم بنقوم بوضع كورونا كاميرا، هاي الطريقة. نعمل شيفت اف، نتحكم بالإعدادات الخاصة بالكاميرا بهاي الطريقة. اوكي. من الموف نتحرك شوي. تمام. أيضا نرجع لإعدادات الكاميرا بهاي الطريقة، نعمل رايت كليك انهايد اول، نعمل له. تمام. وهيك صار عنا الشكل بالكامل، يعني انهينا الموديلينج بالكامل بهاي الطريقة. إذا قمنا بإنهاء باقي الموديلينج الخاصة بالمطبخ أو في تصميم واجهة المطبخ. بالحلقة الجاي إن شاء الله راح نقوم بعمل الماتيريال ونقوم بتطبيقها على الشكل بالكامل. فبتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب القناة. بنشوفكم إن شاء الله فيديو جديد. سلام.